نعم نعم. الحمد لله. يجوز المسلم والمسلمة العناية بذكر الله وقراءة القرآن وهو في العمل يبني أو يصنع الطعام أو غير ذلك من الأعمال، إلا في حال الحمام. في حال قضاء الحاجة لا يقرأ ولا يكفر، لكن في الأماكن الأخرى في المطبخ في القهوة في عمل البناء في غير ذلك يقرأ ويذكر الله ويستغفر والحمد لله كله طيب. جزاكم الله. تقول عائشة رضي الله عنها كان النبي يذكر الله على كل أحيانه، يعني قائما وقاعدا وفي المنزل مع أهله يذكر الله على كل أحيان عليه الصلاة والسلام. هذا هو السنة، أن تذكر ربك على جميع أحيانه، قائما وقاعدا في الطريق في المطبخ في محل البناء في الطريق في غير ذلك من الجهات التي ليس فيها محل قضاء الحاجة، ليست محل قضاء الحاجة. نعم. جزاكم الله خيرا.